السلام عليكم. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، ورمضان يكون كريم عليكم ان شاء الله، وعيد سعيد عليكم بفضل الله. النهاردة هنتكلم عن العيدية اللي بيستناها من اول سنة لغاية 15-20 سنة، وبعد كده يبدأ يدي عيديات للناس. هنشوف اول عيدية بالنسبة للجيل بتاعنا، يعني 5 قروش. يمكن أول ما بدأت العيدية بالنسبة للجيل بتاعنا 5 قروش، يا ورق يا ممكن فضة. 5 قروش، وبعد كده طبعا بدأت تزيد، بقت 10 قروش. برضو ورق أو فضة. طبعا دي كانت حاجة كبيرة أوي بالنسبة لنا، 10 قروش فضة أو ورق. نجيب بسكوت، نجيب أكياس كاراتيه زي الويندوز دلوقتي، ببريزة، بشيلن أو 5 صاغ. وبعدها بقى كبرنا شوية، بقت ريال، يعني 20 قرش. 20 قرش، 20 قرش ده حاجة كبيرة برضه. وبعد كده بقى مسكنا الورقة الخضراء. الورقة الخضراء دي اللي هي 25 قرش. 25 قرش ده كنا الواحد بياخدها كده تحس ان هو ايه، مليونير ولا حاجة. طبعا دي تجيب بسكوت، مصاصة، كراميلا، كاراتيه، شيبسي، يعني ممكن مش عارف اقول يعني. بعد كده 50 قرش. 50 قرش او نص جنيه. ده كده احنا يعني شباب كبيرة. نص جنيه بنقضي العيد، وكان في عندنا حديقة هنا على البحر، حديقة الأطفال. ده كان العيد فرحة زمان، العيد فرحة زمان. احنا كبرنا بقى. جنيه، جنيه بتاخد جنيه. طبعا هي ما بيبقاش جنيه بقى، انت بتاخد جنيه من هنا، ونص جنيه من هنا، وجنيه من هنا، وفي اللي يديلك ربع جنيه، ممكن يديك جنيه 4/4. فانت بيبقى معاك شوية ورق كده، ايه، ان انت فعلا غني اوي يعني. طبعا ما احناش هنفضل صغيرين. 5 جنيه. 5 جنيه. 5 جنيه دي يعني أنا 5 جنيه. لغاية ما بقت العيدية 10 جنيه. 10 جنيه دي كانت حاجة طبعا يعني. طبعا كنت بجيب كل اللي نفسي فيه، لعب، خروج في أي حتة. كنا بنروح شلة كده أصحاب، بنروح السينما. أنا دخلت السينما تقريبا ب2 جنيه. مش هقول بقى إن أنا قديم أوي يعني، لا، أنا دخلتها ب2 جنيه، ب3 جنيه. طبعا يعني ممكن يكونوا 5 أفلام بنتفرج عليهم جوه. 2 جنيه أو 3 جنيه السينما. أصبح أنت لو معاك 10 جنيه، شوف هتعمل بيها إيه. السن الأقل بقى بالنسبة للجيل بتاعنا، أنا كان يعني كنت واحد من الجيل ده اللي لازم أول يوم العيد الصبح ألبس بدلة ضابط، البدلة البيج أو البدلة البيضة، وعليها الدبابير والنمور وكل الحاجات الحلوة دي، بالكاب، وواقف تحت كده يعني قد كده. بس كانت في الوقت ده يعني هدوم الضباط والحاجات دي كانت فرحة الوحيدة، لازم نجيبها. ربنا يرحم والدتي وربنا يحفظ أبويا، كانوا هما طبعا اللي بيجيبوا لي كل الحاجات الحلوة دي. ربنا يخلي والدي ويحفظه، وكل سنة وانتم طيبين.
وعيد مبارك عليكم. النهاردة تالت يوم العيد، عيد الفطر 2024. النهاردة يوم الجمعة، تالت أيام العيد. كل سنة وانتم طيبين، ودايما في خير ونعيم وفضل ربنا عليكم إن شاء الله. سلام.